صباح الخير بنات. المهم الفيديوهات ديال الشباكيه ما حطيتهمكمش كاملين، كنتسنى مع راكم عارفين التمشي. المهم هذه الشباكيه اللي خدمت معكم من البارح، عطيت للناس شغالهم وبقات لي خلاو منها الدراري، راكم عارفين. انا بغيت نوريها لكم في الكسكاس، هاد يومين وهي في الكسكاس وما عسلتهاش، ولكن راه عسلتها قبل بطريقة كيف ما وريتكم. ها انتم البنات شوفوا الشباكيه، شوفوا كدايره، والله العظيم جيت قلت غادي نعسلها نوريها للبنات، لقيتها مازال محافظة على عسيلتها. ها انتم شوفوا اش كي دايرة، غير عسلوا بالطريقة اللي قلت لكم البنات، ديال تبقاي تعسليها حتى كتبرد وانت كتعسليها تقلبي وتشقلبي. ايوا هادشي اللي هذا جهدي عليكم. هذه طايرها طريف، ها انتم. السلام عليكم بنات، ان شاء الله اليوم غادي ندير كيف ما قلت لكم في فيديو ديال العسل. عندي شباكيه، المهم حتى بديتها قلت ما فيها باس نهضر معكم شفاوي ونقول لكم شنو عندي هنا. عندي هنا معلقه القرفه ومعلقة حبه حلاوة ومعلقة النافع، اوكي. وعندي هنا جوج كيسان ديال الزلجلان، ها هو كيف ما طحناه. وعندي هنا كاس اللوز طحنته بكاس ديال الطحين باش رجع لي غبرة، صافي واضح. هادو المقادير ديال الشباكيه. وعاد عندي هنا كيلو ديال الدقيق، كيلو وربع. بالنسبة للكاس اللي طحنته باللوز راني هزيته من الكيلو وربع، اوكي. عندي خمارة كنت ما كنديرهاش وليت كنديرها. غادي نخلطوا هاد النواشف بجوج نزربن. هانتوما البنات نخلطوا هاد الشيء وغادي نغربلوه، وغنغربلوه وعاد غادي ها هو منها غنزيد خمارة. هاد الشيء غيدوز في الغرباله البنات. واضح، نديروا له هاد العباد هكا يتخلط مزيان مع، وعاد غادي نغربلو ونكمل معكم الفيديو. انا علي نكمل البنات بالتغربيل. البنات الا ما غربلتوش هادشي شوفوا شنو كيبقى فيه، كيعذبكم ملي كدوزيه في الماكينة. بالنسبة للبنات اللي كيدوزوا في الماكينة، انا كندوز في الماكينة ضروري تغربلي هادشي في دقه واحدة، صافي. دابا شنو بقى؟ دابا غادي ندير ليدام زبدة والزيوت، صافي. يلا نكمل معكم الفيديو. يلا البنات عندي هنا كاس مخلط زيت بلديه وزيت رومية، يعني كاس لا ربع زيت عادية وزيت العود الربع، صافي. غنسبقوه هو الاول، انا نقول لكم علاش كنسبقوا الزيت قبل الزبدة. بالنسبة للزبده البنات حتى هي كنطيبها غير الزبدة العادية ديال التورق، كنطيبها حتى ما كيبقاش فيها الماء. ها انتم حتى هي كاس ديال العنبه، بنتي كتغني. غنزيدو على الزيت باش ما تحببليش العجينة، باش ما تحببليش الدقيق، اوكي. بسم الله. هكا غنبسبسو هاد الخليط مزيان البنات. ما خصناش يتحبب لنا الدقيق، خصنا كلشي يولي مبسبس. ها انتم البنات شوفوا معايا، الا هكا ما تلقاوش محبة، تكون كلها مبسبسه، كلها داخله فيها الزبدة والزيت. وإلا مشات تتحبات لكم دوزوها في الغربال، لان عندنا النواشف كلها غربلناهم، كتولي دوزيها في الغربال باش ما كتبقاش محبة معانا، صافي. ها هي دابا غادي نبدا ان شاء الله في مزهر والخل والضويمات، اوكي. السوائل هادشي بسبسناه. واحد الحاجة الا خليتوه برد غيتحبب. بالنسبة للضويمات ها هما الضويمات الاصليين البنات، هما هادو اللي فيهم هادي في الابيض. انا بالعاني درت نوريكم بجوج، ها الاصليين ها انتم، هادو ماشي الاصليين حتى في اللون باين. اللي مزيانين هما هادو. اش غنقول لكم، هادي ميكا، هانتوما هادي راها ميكا، وهادي كاغيط. هانتوما هذه كاغيط، هذه الاصلية وهذه ميكا، وخا تلقاوهم 600. بالنسبة للبنات غندير كاس الماء سخون، كاس الماء سخون نفس الكاس اللي كنت كنعبر به على هاد الضويمات باش يطلقوا لي. اوكي اولا غادي ديريهم وتغليهم. المهم ها انا درت لهم غير هكا. اوكي شوفوا معايا الماء غليان، ولا من الافضل غليوه، انا نزيد نغليه باش ما تبقاش هاد لا هو بدا تيذوب غير هكا. عندي واحد الكاس ديال ها انتم البنات، ها هو ما بقاش داب. حنا عندنا الغرض غير بهذوك الدوامات يذوبوا. كنزيد عليه كاس الماء زهر. اوكي على هذا الخليط تبعوا معايا، ونزيد عليه ثلث كاس ديال الخل. ها هو غنزيدو. في هذه المرحلة غنخدم بهذا الشيء. بالنسبة للعجينه خصها تكون شوية شاده راسها قاصحة. غنحط حدايا نص كاس د الماء réserve. صافي دابا غنبدا بهادي. بسم الله. البنات انا في القصعه غير غنجمع، حيت عاد نحطها تدلك. اوكي ديروا شي حاجة عريضة، هذه راها ضيقه. خويا هذا الخليط قلت لكم هذا هو القياس ديال الماء، يعني جوج كيسان سوائل ونص، يعني جوج كيسان و ثلث كاس ديال الخل. ياك عندنا درنا كاس الماء زهر، كاس ديال الماء، ثلث كاس ديال الخل. اوكي ما نحتاجش، راني حاطه حدايا نص كاس ديال الماء، ها هو اللي قلت لكم. نبدا نخلط به تدريجيا ونجمع هذا الخليط ونكمل معكم. كماله ديال نص كاس اللي قلت لكم. هانتوما البنات عطيوها شوية العليك، عطيوها الكتف، هي كتبغي شوية العليك باش تجينا مجعبه. كي خصنا نعلكوها ما فوق البوطاجي ولا خدميها في شي قصعه. صافي ودي صافي. هانتوما البنات صافي هي وجدت معايا. المهم راني علكتها كيف ما قلت لكم. السبوره ما كتبغاش ترصى. هانتوما قسمت العجينة على 8 قطعتها. المهم علكوها مزيان، واللي عندها العجانه وبغات دوزها في العجانه لها الاختيار. بالنسبة للسوائل راه هزت لي جوج كيسان ونص ديال الماء وكاس د الماء زهر وثلث كاس ديال الخل. صافي نصبر عليها واحد نص ساعة البنات، نص ساعة ولا واخا تخدميها directe. انا غير باش ندير حاجة اخرى خليها ترتاح. اوكي وان شاء الله منين نبدا نخدمها عاوتاني نكمل معكم. ضروري نغلفوها بالميكا، تخليش الهواء منين يدوز لها. ترتاح شوية ونكملوا. البنات صبرت واحد نص ساعة هكاك على الشباكيه. صافي دابا غادي نبدا. هانتوما واحد الحاجة البنات، افضل شيء تخدمي الشباكيه على الخشب. هانتوما حطهم يرتاحوا شوية. خدم واحد الربعه اللي هي نص عجنه، خصني ديك الساعة نوض نخدمها، يعني نوض نقيها ونعسلها نكملها عاد نكمل الباقي. كفار هانتوما البنات درت جرار. هانتوما باش ما تجينيش صغيرة بزاف. هكا. اللي زار داك البالكون هو ديال الصباح. ها هو انا شنو ندير لك؟ بالنسبة لبنات الوراقه، واحد ما قبل الاخر، يعني الرقيق اللي حداه. انا كنخدم نفس القياس ديال الكعبة كعب غزال، فين كندوز كعب غزال كندوز الشباكيه. كندير هاد الطريقة، ديال ورقة باش كتزرب وصافي. عندنا هادي. واضح هكا. دائما كنوريكم اللويه ديالي ساهله. هانتو هكا، هادي كنقلب هكا، شوف ها هانتوما شفتوا مزيان. نحاول ما نزربش. واضح. يلا تنبدا نكمل معكم الفيديو بنات. يلا ساليت نص عجنه، يعني النص اللي خدمت. يلا غادي نوض نقليها ان شاء الله تعالى. ها انتم شفتوا كي جاية ما شاء الله، الله اكبر. بنات واحد السؤال تطرح دابا، علاش الشباكيه كتجيكم ناشفة من العسل؟ ماشي العسل ما كتكونش بحال هكا كتسخن، بس مال هذا. البنات انا غادي نبدا نقلي. انا درت المقيله، عندي مقيله ديال النحاس، هي افضل حاجة. هادشي المعسلات كيبغيو مقلة ديال النحاس. بالنسبة للبنات اللي كيخدموا في هاد ال domaine، ها العسل كتسخن، ها الشباكيه كتسنى. OK نكمل لكم الفيديو منين نبدا. هانتي انا بديت تنقلي بعد ما سخنت لي الزيت. بالنسبة للعسل راني شاعله عليها حتى هي باش تذوب لي واحد شويش المسكه اخرى حطيتها فيها. فاش بديت نقلي نقصت البوطه باش ما تلهبليش الشباكيه. واخا هانتوما كنصور بيد وكنحط بيد. يا بنات يا بنات ها نتوما ها الشباكيه علين توجد. بالنسبة لطريقه القلي خاصها تكون كتلعب في الزيت. ها نتوما ما خاصهاش يكون الزيت قليله، خاص الزيت تكون هي كتلعب، ما كنحتاجو نقلبو ولا والو، كنبقى غير ندورها وهي كتشقلب راسها، كتلعبش قريبه. ها انت شتي خلاص، ها العسيله، ها انت المسكه فوقها، والعسيله راها حتى هي خاصها تكون سخونة. صافي يلا نقطع باش ما تحرقليش ونكمل معاكم عاوتاني. ها انت حبيبتي كتسمعي غير سمعي برا. ها انت حبيبتي العسل كتكون جارية حيت كتكون سخونة اختي. نخليه واحد شوية تشرب لي الشباكيه، تشرب لي العسل. OK وعاد غادي نحطها في الكسكاس وهذيك السخونيه، وغنبقى نقلب ونشقلب. غنحاول ما كاينش اللي يصور لي، كاينه غير انا طبعا. امنية، ايوا امنية خانزه ما باغاش تنوض تشد لي التليفون. شتي امنية هاي كتغني. المهم هانتوما البنات ها هي العسيله سخيخنه، ولكن كنخليها. بالنسبة للزيت ها نتوما طفيت عليه باش ما يبقاش شاد ديك الحرارة بزاف باش ما يحرقليش الشباكيه. طفيت عليه يهمد شوية عاد غنلوح فيه الشباكيه، وهذه مازال تتشرب لي العسل مزيان. ركزوا معايا البنات الله يعطيكم الستر. شوفوا ملي كندير هكا هاد البواقات اللي كيكونوا كيطلعوا كتكون الشباكيه كيعمروا دوك البلايصات كنقولوا مجعبيه، دوك الجعاب ديالها كيعمروا. ها نتوما شوفوا معايا ها البويقات صافي. دابا هذه هي ما شاء الله بدات تتعمر. دابا غادي نهز الشبيبيكيه، تديوش على اللون راه غير التصوير ما راه اللون زويون. شوفوا معايا ها البويقات عامرين، ها هي. ها انت اختي هذه القليه الاولى ياكي وهي مازال سخونة، كيخصك تعسليها، بقاي تخوي عليها العسل هكا حتى تشرب العسل، ومنين يبقى لك العسل يعني من التحت واللي خويها. انا دايرة جوج طناجر خاصين بالشباكيه، كاينه هذه انا كنعسل فيها، كنخليها واحد 10 دقائق هي في العسل سخونة. OK. وغادي ما خصنيش تنشف لي وهي مازال ما تعسلاتش. OK، وبالنسبة للزويته خلاص كنطفي عليها باش ما تحرقليش. هانتوما الشباكيه بعد ما سمقتها وتولتها، هانتوما والله القسم الا هذه 3 ايام وهي في الكسكاس، وهانتوما مازال في العسل ديالها، مازال محافظة على عسلها.